تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بارك الله في صوتك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جليها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها. الله يفتح عليك ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها. بارك الله في صوتك ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله. والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله. قد أفلح من زكيها. صدق الله العظيم. ما شاء الله.